بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انا المحشي عملته معاكم كتير، فانا مش حابه النهارده اقول لك الوصفه بتاعه المحشي. فهقول لك النهارده بعض النصايح اللي هتنفعك وهتفيدك جدا في المطبخ بالنسبه لاي اكله انت بتحبيها. واول وصفه معانا يا جماعه الممبار، وطبعا محدش ما بيحبش الممبار. لما تيجي تعملي الممبار يا جماعه يا حبيبتي انت وهي، بصي احشيه وخلي الجزء الخارجي اللي فيه الدهون للداخل. من جوه احشي فيه الرز، هيخلي معاكي طعم الرز مفلفل وتحفه جدا. خلاص. بالنسبه بقى يا جماعه للبتنجال، الناس اللي بتجيب البتنجال وبيشرب منها زيت كتير، هقول لك النهارده ازاي ما تخلي البتنجال ما يشربش معاكي زيت. خلاص، هتنقعيه ساعتين بعد ما تقطعيه في ميه وملح، هيخليه ما يشربش زيت خالص. خلاص. بالنسبه بقى للسمك، لما تيجي تتبلي السمك هتحطي كمون وفلفل اخضر وثوم وملح او اي بهار تحبيه. ضيفي ليمون وخل للتتبيله. ولما تيجي تقليه حطي قشر الليمون في الزيت، مش هيطلع لك اي زفاره او دخانه خالص في الشقه. خلاص. بالنسبه للفراخ بقى، الناس اللي بتحب تسلق الفراخ، فاحنا طبعا مش هنحط الفراخ بيضه. هتجيبي بصلايه هتفرميها بملح وفلفل وهتدعكيها في الفرخه قبل ما تحطيها في ميه الشوربه. هتديكي شوربه تحفه. خلاص. بالنسبه بقى للناس اللي بتحب الباميه، لما تيجي تعملي الباميه شوحي اللحمه وانزلي عليها بالثوم، يا دوب تشوحيه بس. وبعدين انزلي عليها بالطماطم وحطي التوابل وسيبيها تستوي على نار هاديه جدا. وبعدين في الاخر ضيفي الملح واستمتعي باحلى طعم باميه هتاكليه في حياتك. بالنسبه للملوخيه بقى والعشق كله، لما تعملي الملوخيه خرطي معاها قرن فلفل اخضر، وحطي ربع معلقه كربونات في الشوربه، وحطي ملعقه توم نيه مدقوقه مع كزبره ناشفه في الشوربه، وبعدين حطي الملوخيه. هتخلي لونها اخضر ومش هتسقط منك خالص. خلاص. وبالنسبه بقى يا جماعه هنقول وصفه ايه. لو عندك فراخ او بط انت عايزه تحطيه في الفرن عشان تاخدي اللون الذهبي بقى، هتجيبي كاتشب وملح وفلفل وشويه زيت، وهتدهني وش الفرخه او البطه، هتديكي لون حلو جدا. خلاص. الناس بقى اللي بيبوظ منها الليمون وبيعفن وبترميه، هقولك النهارده ازاي تحفظيه. هتجيبي ورق جرايد وتلفي فيه الليمون، بصي هتحفظيه لاطول وقت ومش هيبوظ منك ولا يعفن خالص. خلاص. بالنسبه بقى يا جماعه للبشاميل، احنا مش عايزين نعمل البشاميل ساده، احنا عايزين نطعمه. هتحطي للبشاميل اي نوع جبنه، مثلثات او كريمي او قشطه، جبنه رومي مبشوره. خلاص. او او 3 معالق مايونيز على الوش عشان يخلي المكرونه تطلع جامده معاكي. بالنسبه بقى للكفته، الناس اللي بتكش منها الكفته، عايزين نعمل بقى ايه. معلقه بيكنج باودر هتفرق معاكي جدا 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 في هشاشان الكفته وطراوتها، وما تكشش منك خالص. خلاص. بالنسبه ده للكفته. الرز الابيض بقى يا جماعه عايزين نشوحه الاول بمستكه وحبهان في السمنه قبل الرز، هيدي ريحه حلوه جدا. مش هيبقى رز عادي، لا هيبقى رز مميز جدا. بالنسبه بقى للكشري، البصله بتاعه الكشري عشان تطلع مقرمشه معاكي نعمل ايه. بعد ما نقطع البصل هنحط عليه دقيق ونقلبه كويس جدا. رشه دقيق كده هيخلي طعم الكشري معاكي مقرمش جدا البصل. خلاص. وانتي بتقلي البانيه حطي معلقه زبده مع الزيت، هيبقى زي المطاعم بالظبط.